السلام عليكم. اليوم نجيو نهضروا على احسن طريقه كيفاش تلقى ال niche ديال المنتوج ديالك ولا ديال ال website ديالك ولا ديال ال dropshipping، وكيفاش يعني اول steps باش تبدا ال website هو انك تعرف فاش غادي تخدم. باش تعرف المنتوج اللي غادي تخدم فيه، فهي تولي عندك بزاف ديال الاختيارات، يعني القرار تولي شوية صعيب وتولي كتضيع بزاف ديال الوقت في انك تختار وفي انك تعرف شنو غادي دير. ولا كاين اشخاص اخرين اللي تيمشيو وتيوليو تيصايبوا store général، يعني كيدير فيه بزاف ديال المنتوجات وما تيختصوش في منتوج واحد، وهكا ما تي التركيز ديالهم ما تيكونش على حاجة واحده، وانما تيكون على بزاف ديال الحوايج. فطريقة سهلة هو انك الا بغيتي تعرف شنو فاش تخدم وشنو دير، فاش تجي لعلي بابا وتجي ال page الاولى وتتشوف هنايا كاين الكاتيجوريات الكبار، يعني كل catégorie هنايا كتعطيك بزاف ديال under category ديال اللي تقدر تخدم بها ولا ال niche اللي تقدر تخدم فيهم. فكمثال تنجيو ال industrial machine، تلقاو فيه يعني الماشينات، كنلقاو فيها ديال الحوايج، كنلقاو فيها ديال ال package، كنلقاو فيها ديال الفلاحه، تلقاو فيها ديال ال électronique، كنلقاو فيها ديال الخشب، تلقاو فيها ديال ال métal. وفي كل وحده عاوتاني كنلقاو فيها نيشات وكاتيجوريات مختلفين. هو نفس الحاجة في construction، نفس الحاجة في consumer. كمثال تنجيو لل consumer، تنلقاو computer hardware، cable، projector، يعني used electronic، هادو بحال اللي تقول البالي ديالهم اللي مستعملين. وال battery، كنجيو كمثال ال battery كنشوفو travel adapter، تنجيو كمثال لهنايا cable and commonly used accessory، يعني الاكسسوارات اللي كتستعمل كتير. كنشوفو هاد ستيلو كمثال، فهنايا كنجيو تنلقاو كمثال في هاد ال catégorie هادي تنلقاو الشارجورات، يعني الشارجورات بجميع الاشكال ديالهم. كنجيو تنشوفو يعني هذه catégorie الاولى ديال الشارجورات كمثال، نقدروا نستعملو في store او website او e-commerce ديال او محل فقط ديال الشارجورات، او لبيع او شريه فقط ديال الشارجورات. وفي الشارجورات في حد ذاتهم فهناك انواع كثيرة ديال الشارجورات، ولكن catégorie الشارجورات هي هذه. كتجي وتتشوف وتتختار الشارجورات اللي بغيتي كمثال. ولا بالنسبة لهاد الستيلوات، يعني الستيلوات ديال اللي كتكتب فيهم في الطابليت ولا في التليفونات، فكتجي كمثال تختار تشوف الستيلوات اللي باغي. هذه هي ال catégorie، يعني هذه اسهل طريقه باش تشوف وتكون عندك فكرة على جميع، وماشي على جميع ولكن على النيشات اللي ممكن انك تخدم فيهم. فال vehicle parts، يعني الاكسسوارات وديال الطوموبيلات وديال الماطر حتى هما تجي كتلقاهم هنا. يعني تلقى ال universal part اللي يقدروا يخدموا مع اي حاجه، كتلقى ال vehicle part، تلقى الموتورات، يعني داكشي ديال الماطر، داكشي ديال الترانات، داكشي ديال السكه، داكشي ديال ال kart racer، يعني داكشي ديال الكارت، السباقات الصغارين ديال الطوموبيلات بحال اللي تيكونوا في لافوارات ولا تيكونوا في الكارتينغ. فهنا تجي تلقى كمثال او عندك هنايا هادو ال pièces ديال الطوموبيلات والبياسات اللي كتحتاجو في الطوموبيل كتلقاهم في الجوطي، اللي كتلقاهم في la ferraille. فهنايا هادو هما الطريقة كيفاش تلقى ال niche ديالك، وكتلقى ال niche وكتزيد تخصص في ديك ال niche وكتلقى فيها niche وحده اخرى. يعني كاينه ال niche الكبيره، catégorie الكبيره، وعاد كاينين الكاتيجوريات اللي تيكونوا تحت ديك ال catégorie، يعني النيشات اللي يكونوا تحت ديك ال catégorie. فهذه هي احسن طريقه واسهل طريقه باش تاخذ فكرة على السوق شنو فيه، ومنها تجي تشوف عاوتاني شنو المنتوجات اللي مبيوعه كثير. بحال دابا هذا هو مبيوعه منه 1273 كمثال review، يعني غادي يكون عنده 10,000 المبيعات. هذا ديال هذا chargeur، يعني chargeur العادي اللي تنشريوه واقيلا ديال 50 درهم و60 درهم في المغرب، يعني chargeur universel ديال سامسونج. وتجي تشوف تتقلب وتدير هنايا على حساب عاوتاني تقدر تجيب ال catégorie وتفلتري، كدير الفلترات هنايا، تختار الفلتر اللي بغيتي، والفلتر يا اما الفلتر ديال اكثر المبيعات يا اما الفلتر ديال اكثر ريفيوات، وتتشوف يعني من هنا كتاخذ فكرة. واهم نقطة للانطلاق هي ال catégorie، فهي اللي كتخليك انك تشوف، حيت هنا كاين كاتيجوريات كثار وكثار، وكل catégorie راه فيها نيشات مختلفين، وكل catégorie كتعطيك يعني كديك اكثر، يعني كتدخل اكثر وكتلقى فيها منتوجات اكثر واكثر اللي تقدر انك تخصص فيهم وتخدم فيهم. فهذه هي بالنسبة لنا اسهل طريقه انك تبدا وتقلب على ال niche ديالك وتعرف تاخذ فكرة على المشروع اللي باغي تخدم به قبل ما تبدا، وتكون عارف وواخد فكرة ولو صغيرة على شنو تقدر تخدم. هذا هو الفيديو ديال اليوم، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.